والله الا فوتوكوبي. اثقوا بيا، الله ما كنت نصور هاد الفيديو هذا، راه كنشوف هاد الايامات راسي فهمتيني عندي واحد ال motivation ديال نقدر نلوح لكم كل نهار فيديو، نقدر كل نهار فيديو. الشهر اللي فات قلنا نديرها وما درناش. المهم حنا نحاولوا بما امكن، ما نقولش لكم نحط لكم كل نهار فيديو، ولكن نحاول نغفلكم كل نهار فيديو. حتى نتوما ما فيها باس تغفلونا ب like، كتفرج انا ما غتخسر والو، ما كتفرج خلي معاك like، وزيد عليها اكثر من 82% كيتفرجوا وما كيديرش abonner. واي تتفرج. ومشكل راه watch time طالع دابا. الاشكال اللي كاين باش كتعرف بان الناس كتفرج وما كتلايكيش وما كتابوناش، بان راه كتفرج في الفيديو، يعني فيديو راه كتفرج فيه. ما علينا اخوان، عجبتو شي حاجة مرحبا، اللي ما عجبتوش شي حاجة مرحبا والف مرحبا. المهم اول ما تشوفوا القناة مرحبا في قناة لاباي، تابوناو وفعل معاك جرس وخلي معاك like الفيديو، ما نطولش عليكم بزاف، خلينا نشوفوا احسن commentaire ديال الفيديو اللي فات. I love you. يا سلطنتي يا أميرتي. اسمحوا لنا كنتو كتاكلوا شي لعيبة ولا شي حاجة وعيفناكم، اسمحوا لنا وصافي. هذا نداء الفقي باش ندوز معاه وطاقيوني، عييت ما نصيفط ليه. انا السيدة صاحبه اغلى طلاق في المغرب، وراني كنقلب على سيد سيدو الله يجازيك بخير. حنا ما بغيناش نمشيو للحرام، غنديروا واحد الزواج مصلحة. هكا سيدي شحال عندك من مليار، شحال عندي من مليار، سبق ليا الطوموبيل انا غنزيدك في هذوك الملاير، كنتي ملايري تولي بلايري معايا، خلص ليا السيدي وحنا نكملوا المسيرة الزواج ديالنا. يعني سي الله يسهلك سي، ما كنبغي نتفادى بما امكن اخوان، هادي شوية toxique. وتا اللي ولاو دغيا دات نقافات، حتى هي دغيا دات واحد النقافات toxique كثار منا. اللهم سيري الله يسهلك، سي عندك العطاي يجوجك. ما بقيتش باغي ال moustache، كانت امنيتي بغيت ال moustache ينوض ليا، واخا انا في 31 عام في l'âge ديالي، ولكن ملي شفنا بني فزق بالناقص من هذا ال moustache، خليونا بحال هكا moustache بحال المش كينوض يا من الجنب وشوية من هنا بحال المش، خليناك وانا ولا شدي راك تسمعي في صوتنا انت تو. توانسة. يما تسمعي فينا، يما انت في بقعة خير منا. راه ما ديش عليهم بلا رمضان كيشحطوا، غيجيك غريب زعما هادشي عادي بالنسبة لهم، ولفوا ما طبعوا مع هادشي. اودي انا جاي كنتقد فيهم زعما راه حنا عندنا كيحمروا الوجه سلعه وحده، ولكن هما راه بزاف لقاونا غابرين، صحاب ليهم راه مسيزين. خويا كنا بقيتي فاهم. كنا غا مسطرين كنشارجيو في النقط بلا ما ديروا معنا الزحام في السطوريات. خويا هاد الطوموبيل راه ماشي طواليط ديال الزليج اصاحبي، الزليج كيدار في الطواليط شوية. واش كتخلص الضريبة في الطوموبيل؟ خويا طوموبيلتك دير فيها حتى القبص، حنا مالنا. السلام عليكم خوتي، السبع جينا حتى الافران. سلم عليه. هذا واحد خينا طلبت منه صاحب 6 مليون ويقول له امين، لا قال لي 15 عام وانا كنصلي. عارف راسي انا حامض، فهمتيني؟ النكت ديالي انا حامضين. اللهم نكتة ولا النكتة ولا النكتة كاين ولا ما كاين. ياكم نعاود لكم شي نكتة، نعاود لكم شي نكتة. غنضحك سمحوا لنا. Welcome to اخوان الله يرحم الوالدين، اللي عنده شي فيرما يسدها الله يرحمك على الوالدين، تيقرب العيد وطلق مزيانه الهضرة على الحواله والبقر. صبر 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 صبر، غير بحال الفيديوهات هادو سيرها بحالك. الا كنتي جن تحرك. لا ولا ما بلانش، هذا ما بلانش. اليوم حنجرب نطعمل لاما علكه. اوكي وهي اصلا كتندغ بالخاوي، اللهم تندغ بمسكه جات معاك ديك الساعة. رجعوا لها السي محمد، رجعوا لها صافي، ديروا بحال ما كاين والو. شو ملي كيتبارطاجا بحال هادشي راه باينة كانوا داير شي prank ولا شي لعيب غاير باش تبارطاج. مول العرس يبارطاجي هادشي راه ما جاتش، حيت اصلا هادشي ما غايتبارطاجيش والا العروسة ولا العريس ولا اللي كيصور الفيديو، اللي كيصور المصور الى لاحوا بدون اذن ديالهم راه كيتسمى تشهير. اما الى تلاح بموافقة ديالهم باين داكشي دايرينو prank، بايديروا prank لعائلتهم وصافي. المهم الله يجعل كلشي باركم. علاش بغيت ندير العرس غتولي واحد شي لقطة بحال هكا نولوا ما هي ما لونوها تنتزوجوا بعدا ونلقاو العروسة. Hello? Hello, baby. Where are you? I'm at the beauty salon. Are you at the hair salon again? Yes, why not? How much is it? Hello? Hello? هلا. The connection is gone bad again. Call me back. Thank you, guys. عامل داك التكوانسيه اللي تكوانسات عباك وسمع، هو كون سمع التمام بشحال صايبات شعرها هو اللي كان غيتكوانسا، وباينه باينة علاش تكوانسات. على الرخص ديالو، الرخص ديال دبر راسو. حتى انا كندخل بنادم في رزقو وانا سوقي. شو الصفات اللي بتجذبك بالرجال؟ بحب الرجال الحنون الذكي، انا بكره الغباء. واكيد يكون ناجح، يعني الرجال شو ما كانت صفاته لو كان فاشل ما بيجذبني. ودابا راه المشكلة راه اللي فاشل ولا غادي يفكر يبغي يتزوج بك تي، على اللي ناجح غيبغي يتفكر يتزوج بوحده بهاد الحالة اللي لابسه انت. راه logiquement بنادم اللي ناجح كيشوف شي حاجة اللي غتعطيه اضافه، اللي غتعطيه النجاح في المجتمع. الناس غيشوفوا السيد ناجح مع واحد الانسانة ناجحة المتخلقه. ما يمكنش واحد الانسان ناجح غادي يمشي يشوف وحده اللي فهمتوني ولا واش فهمتوا ال message اللي بغيت نوصل؟ بلا ما تبقى تدخلوا عليا كتدخل هذا حق لا ورزقها ما رزق، الله يهديها. الا كتتزوج وتجمع هاد الحالة الله يهديها، اما الا كتبقى لابسه هاد الحالة بحال هكا راه ما غيشوفش فيها واحد ناجح. كاين ولا ما كايناش؟ نكملوا معاك، نكملوا الاخلاق اللي باغا وهاد المواصفات ديالك. واثق من نفسه، اللي ثقيل مو اي بنت بتعجبه، واكيد اللي بيحترم المراة. يعني صفات الرجل مش موجود بالضبط. لا واثقة من نفسها مش واخد بالها كده. الاخلاق. شو باين اخلاق. يعني هادي غنحيد من هذاك المقارنة اللي درت بان الا كان غادي يهدي الله وتجمع راسها ملي غتجوج بواحد الانسان ناجح اللي واصل، ها هي الهدف ديالها هما الاخلاق. يعني ولا السيدة بغات تشري لها appartement اللعيبات على ظهر واحد ناجح، وهي سير الله يعفو عليكم سير. انا ما كنفهمش كيفاش المغاربة كيكونوا جالسين في شي espace public وكيخدموا التليفون بالجهد، يطلقوا الموسيقى بالجهد، يتصنتوا لل reels بالجهد، ولا في ال train ولا في ال car ولا في الطاكسي بنادم حداه وهو طالق تليفون تيفرض عليهم يتصنتوا لداكشي اللي كيتصنت ليه هو. هذه ما كتفهمش ليا، راكم كتيرونجيو الناس، راه ماشي داركم، راه ماشي بوسط الدار ديالك دير فيها اللي بغيتي. داك c'est un espace public، c'est un espace commun، خاصك تحترم les limites ديالك. نقدر نتفق معاك، خصوصا بحال مثلا نعطيك سبيل المثال دابا حاليا، غالبا ما كنقضي غير هذيك كنقضيها في ال train. بعض المرات كتصادف، بعض المرات كنتصادف مع شي واحد اللي طالق مزيك هذا لشي واحد كيخص الهضرة عليه بحال هكا، كل الناس مريحه محترمه وهو كاع ما ممزك، هذيك كتسمى التهرقاوي، يعني ما كاين لا احترام لا هذاك كل التهرقاوي. اما ال plan ديال شي واحد كيكون مريح، انا ما كنتصادفش مع هاد اللقطات بزاف بحكم غالبا كنتصادف معاهم كيكون مريح كيتفرج داير لي زياج، فهمتيني؟ يعني هو كيفرض الاحترام على راسو، عاد كيفرض الاحترام على الناس، فهمتيني؟ يعني هو محترم راسو، ما غاديش تستنى منه واحد الفعل ماشي هو هذاك. اما واحد الصنف اللي كتهضر عليه انت انا متفق معاه، فهمتيني؟ انا ما نقدرش نتدخل فيك ونقول لك انت حكا ما حكا. كاينين الناس بزاف اللي ما غيفهموش ال plan ديال هاد غينقزوا شي واحد يقول لها واتي دابا براسك مصدع الناس. انا جاتني السيدة كتهضر التليفون حداها، يعني التليفون المخير فينا كيجرب بان ملي كيهضر واخا يهضر شي تليفون حداه غيتسمع الهضرة بينه وبين راسو، ما غيسمعوش شي الاخر شنو غادي يقول، فهمتيني؟ في حاله لا كان عندك واحد ال voice بحال اللي عندي انايا واخا نهضر بشوية كيسمعني ليه كيسمعني، ما عندي واحد المشكل في الودن ما كنقدرش نكابطي الصوت بسبب المشكل اللي عندي في هاد الودن، يعني ما كنقدرش نتحكم بال volume ديال الصوت ديالي. هاد المشكل عندي اصلا وراثي من الوالد والوالدة بجوج. علاش دخلت معاهم في هادشي اختي؟ سير الله يسهلك اختي، ما فهمتش، بديت كنعاود لهم داكشي ديالي. غادي بالتليفون بحال البهيمة، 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 البهيمة. دابا normalement هذا ما عرفناش واش ولدك ولا، المهم هذا غيكون كيجيك شي حاجة معاك في الدار، غيكون كيجيك شي حاجة ولدك ولا خوك، الله اعلم ولدك ولا خوك. صورتيه بديك الطريقة باك الشوك ما درك انا دايز شي طريقه كيفاش لابس شورتو غادي نقطب بوحدو كتعيبي فيه وحاطاه عرضه للنقاش والضحك. ال public ديالك اللي تا هما باينة كيضحكوا معاهم في الكومونتيرات عاجبهم بحال داكشي شوية لاباس. واش اي حاجة خاصكم اي حاجة سمحوا لنا على هاد المصطلح تحزقوا حزقه تعاودوها لينا حتى هي. comment بالبلغ. قلبي في البدية كان بيض كوكاينا. شنو باش زعما كنت شوفوا اختي، عندي اختي، شوفوا اختي بكره تكبري وتندم يا اش كيقولها، بكره تكبر وتندم يا جميل. سكوبي دو باب يا بوم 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 يا بوم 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 بوم. سكوبيدو كاملين عارفين حنا سكوبيدو بانه كلب. شنو كنتي هنا، كنتي سكو وكملتي التحول ديالك هاكو، خليتي نفس mise à jour الاولى هذيك اللي كنتي في الاول، احسن 100 مرة بهاد الحالة اللي شفناك فيها دابا، من النور الى الظلمات. هي عارفه العربية حيت كانت مصاحبه مع مغربي. مع خو شفار هاي زين ديالي حبيبي اتكبر ما يلاه شرفنا هاد الكارثة، شرفتينا. بغيت غنعرف اللي كي حنا غنمشيو في اطار ما شفت حتى شي اطار. سكتنا الله يحملكم، سكوت لاباي الله يحملكم. عرفتي شنو؟ قلب ساعة بخرى، قلب ساعة بخرى. اخوان جينا هاد الفيديو، كان معكم خوكم لاباي، نلتقي فيديو اخر باذن الله. Peace. ديروا abonner.